سلام عليكم يا عمي يا عمي يا عمي، شو هالتحديث هيد؟ اول ما تنزل بمنطقة الموت بهيدا المكان بالضبط وتنزل سباحة لتحت حتتفاجأ بانقاض مدينة مهجورة. ويا الهي مساحتها يا معلم، اذا بتجمع ضخامة mode علاء الدين و mode الروبوتات فوق بعضهم ما بيطلع لهم مع هيدا ال mode. شوف لي يا معلم المركبة الجديدة، وهيدي المركبة الاولى من نوعها بتاريخ ببجي موبايل اللي بتيجي برمائية. ايه يا اخوان مثل ما سمعتوا، هيدي المركبة بتسبح باعماق البحر وبنفس الوقت بتطير بالسماء، حتى انها بترمي كرات مائية على الاعداء وبتخنقهم. اما اذا بدي احكي عن الكراكن او الاخطبوط فانتبهوا، اول ما تشوفوه بسرعة اهربوا. هذا الحيوان البحري اول ما يطلع حيجي صوت تحذير معه، وهذا ليحذر كل الناس الموجودين انه منسوب المي رح يطلع، فلازم على الجماعة انهم يطلعوا من هيدي المنطقة احسن ما يغرقوا. شغلي يا معلم هيدا الكراكن. اما التيارات المائية فبتخلاك تتنقل بالاماكن من فوق لتحت او العكس صحيح. بنيجي هلا على المدينة السرية، وهيدي المدينة يا معلم لتوصلها بدك تحل لغز معين، وهذا اللغز عبارة عن انك تضوي كافة الاعمدة ليفتح لك الباب اللي حتلاقي فيه loot خرافي. بنيجي هلا على الاعصار المائي اللي اول ما يطلع قدامك ضروري تروح لعنده لانه حيقدم لك loot اسطوري. بعد ما حكينا شيء تحديث مليان تفاصيل مثل الحوت وكيف تستدعاه او حتى تسيطر عليه، وكتير تفاصيل تاني حاترككم انتم تكتشفوها بقلب الفيديو. فاذا اول مرة عم تشوفنا على يوتيوب حط like و subscribe وبس. خلينا على ال game، let's go baby. اول تجربة للتحديث الجديد مع السيد ورطة. جميل، وهذا التحديث خارق خارق، ولكن يا اخوان عم بلعب على التليفون، انا بلعب على الايباد مش على التليفون بس، ولكن مرونا المستوى. اوه لك مين قاد الطيارة؟ سيد ورطة بكل شيء يلعب. الله اكبر، بكل شيء يلعب. لا الله يسامحك، النية قد بحاول قد بحاول صفي النية مستحيل تصفى. هذا هو جديد رخيص يجنن يهبل خيال اركض. لا نقص دم كتير، بسرعة انزل انزل، سبقتهم كلهم. okay يا رب سلاح قبل الكل، يا رب سلاح قبل الكل يا ربي. تعال هون تعال هون تعال هون ولا ابلع ولا عب. في واحد هون انتبه، يبلع لك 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 لك. هاي النفورة. انفور الموم يا ليبا. حلوة حلوة ويا ال mode يعني fantastic. الصولجين، تعال نجيب الصولجين، كيف بدنا نجيب الصولجين؟ في ورطة. بعد دقيقة ونص، دقيقة ونص بصير فينا نفتح الصولجين. استنى استنى. ايه هاي عرفتها، هاي الخطاف بينقل لك من مكان لمكان. ها يعني اذا لك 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 طلع هوناك، بس انا بدي اطلع لفوق، زدت لفوق وانتقال، بنتقل لعندها. شفت كيف؟ حلوة هالاضافة كثير حلوة. هاي المركبة، لك المركبة لك. اسمع شوي هلا، ها بركب فيها. السلام عليكم، hello. دولة دولة، هاي المركبة أجمل مركبة بالكون. تسبح تحت الماي، الماي، شوف بتفوت بقلب هيدا؟ بتفوتش. 8 ثواني، 7 ثواني، 6 ثواني، سنسيطر على البحيرات والمحيطات. يلا افتح افتح. سيد البحر، السيد ورطة. سيد البحر. افتح انقذ، بس اوعى انتبه لي لحالي، انتبه علي. إذا حدا غدرني والصولجان. يا الله يا الله اننا نرى. تعطيك loot كمان. خذ ال loot خذ ال loot. يعطيك بطاقة مع ال revive همينة. ورطة في كمبرة. وينين؟ انا كوينين. انتبه انتبه يا فلاجر. وينه؟ تحت. لك وينه؟ شفته شفته. فيه حده؟ وي تعال تعال وينك؟ فوت فوت. هروح على اللؤلؤة. لك وين اللؤلؤة؟ تعال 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 تعال، هاي اللؤلؤة شو اسمه؟ هاللؤلؤة بيكون فيها loot اسطوري. افتح لي اللؤلؤة لشاف. يا سلام. إيه في واحد، في واحد معه الحوت. تعال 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 تعال، في واحد مستدعي الحوت. تعال تعال تعال. لك هون في واحد، في واحد مجرب التحداث يا زلمة. تعال تعال هون، تعال بدي انزع لك التجربة عليك. تعال في واحد بالحوت فوق. قتلته قتلته. لا هاي حوت قاعد يطير يا مسكين. ورطك الثاني 85. لو طيارة هاي لو شنو؟ لا لا هي رنجل همينة بيها. ابلع هيدي. اختنق. لا بلاعت. الله يسامحك يا زلمة. وين؟ عندي كفر عندي. تعال تعال يمي ما يقدر. اجاني. هنا. تحتي. بلع. عم يتذاكى. وينك انزل لك؟ والله فنشته. تعال معي. تعال هون. عود يريد يطير ويريد يفنشني ما شاء الله. فشر فشر وانا موجود يا غالي. سيارة سيارة. زكي الله يحماك. جاي حامي عن رفيق الروسي. تعال هون ابلع. في صندوق هون، الصندوق شو بيعمل؟ بيعطينا loot خرافي. شوف ال skin ال M4. لك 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 لك. يا سلام اسطوري. كيف بدنا نستدعي الحائط؟ لا والله ما اعرف. انا بعلمك، تعال اعلمك كيف تشتري هيدي القطعة. خي يا خي طول بالك يا زلمة. ورطة. شوف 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 في ايه تخليك تسبح. okay. لك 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 استدعاء الحوت المحوت. هيا يا حوت يا قلبي يا قلبي. خليك خليك مطرحك، خليك مكانك، خليك مكانك. 9 ثواني، 8 ثواني، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1. okay. لك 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 لك. انه الحوت. سلم عليك الحوت وبيقول لك يلي عم تحضرني هلا حط like و subscribe يا خيو. Set the whole route. فينا نتحكم فيه، فينا نتحكم بمساره، خليه يلف، يخليه. والمرة بعرف اني هاي، لكن النافورة لك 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 وي وي لك الاعصار، طلع الاعصار المائي، بين بالخريطة الاعصار. ايوه لك وين الاعصار لك؟ اوه هو هو يا الله التفاصيل. شو هاد؟ طلع عم ينزل لي اللؤلؤة، يلا انزلي يا لؤلؤتي الجميلة. هاللؤلؤة شو بيكون بقلبها؟ هات لنشوف شو في بقلبها. يلا خلصيني بعدها. okay افتح. اها ما في شيء مهم، معنا كل شيء. ما... ولا في بطاقة شو اسمه؟ self revive. خذها اذا بدك. لك مش الطقس مشمس؟ ايه لك لك بدي خليها مش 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 مشمس. لا لا وينه؟ من هذيك الجهة. حطيتك حطيتك حطيتك. لا هاك بيقتلني. راحت. رو وين ابن اللذينة؟ شفته شفته شفته. حطيتك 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 حطيتك. ما بلحق. اسمع شوي، انا بعرفش العب تليفون المشكلة. قبلعوا لا هيدشوتات وانا بعرفش العب. لو بلعب على ايباد كميت من زمان. ريف حولك ريف حولك ريف حولك، ان شاء الله ما يوصلش، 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 ان شاء الله ما يوصلش. الله يك يا اخي والله عم العب تليفون، لو عم العب اخ لو عم العب ايباد لخليك تتعلم كيف الكل طاير لك. والله لاوصل قبلكم. تعال لا ولا قاد الطيارة. عفوا عفوا والله عفوا والله عفوا، مش قصدي والله ما قصدي اتمسخر، لا قصدي اتمسخر ولا طلعوا لا طلع لعنا والله ما اي العمى شو انه لئيم. شو هاللقم هيد. احميني يا فلاجر احميني. هو سؤال وين؟ عم كيف لطيلي يا زلمة، مثل كانه في تار بيني وبينه. ايه قتلت له رفيقه شو طبيعي. قاعد اهيل قاعد اهيل تجي من وراي ليش؟ في واحد هون. ورطة دمي نقطة ورطة. ثواني بس خليني اشوف هذا وين. لا بلعته. شلعته لابن اللذين، عم عبي دم انا. وراي وراي، لعن ابو البوتات، مش وقت البوتات هلا. اعطيني اعطيني طلق، اعطيني طلق، اعطيني طلق. في واحد فوقي. لا تحتي هيك. لك يا الله، يمين شمال، يا الله يا الله، كيف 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 موزعين هني. انزل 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 يا غالي يا غالي يا غالي يا اخ. ما تعال شوفهم. لك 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 كيف مكمبرين لي. لك هذا هذا مكمبر لي. لا بلعته. Shit. طلع الصوت، بتعرف شو معناته هذا الصوت؟ عاد وحوش الاعماق. لا يعني هلا ها لك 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 لك. لا هي انا الوحش، تعال. ايه شفته شفته. ايوه قتلته؟ بلعته هلا هون. اي طلع علي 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 مستوى الماي. اقول لك راح نختنق ونموت. انا طلعت لفوق بالمركبة. ابن ولك منبطح ابن اللذينة، مكمبر لي فوق. شفته؟ اوب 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 اوب. ايوه هذا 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 هو الكمبور اللي قتلني من شوي. انتقمت يا ابن اللذينة. طلعته. فنشته، ابلع. تعال فوت تعال فوت على البيت، فوت على البيت. اوه في عندي ناس جاي. بلعته. ايوه بلعه، بلع وحدة تاني، بلع وحدة تالتة. معش معي انا، معش معي خلص، بس ينزل حيبلعه. عم يعرف يطلع. يلا بلع. Victory belongs to us. يلا يلا. ها ها ها. وي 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 وي.